بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو بحل ليكزارسيس رقم واحد من السيري رقم اثنين. فعندنا on considère un réservoir rempli d'eau d'une hauteur h est égal 3. ها هو الريزرفوار وها الهوتور تاعو h égal 3 muni d'un petit orifice. ها هو الأوريفيس هذا اللي من خلاله نقوم بالفيدونج تاع الريزرفوار à sa base de diamètre d est égal 10 مليمتر، يعني العرض تاعو القطر تاعو هو 10 مليمتر. en précisant les hypothèses prises en compte. en précisant les hypothèses prises en compte, appliquer la théorème de Bernoulli pour calculer la vitesse I2 d'écoulement d'eau. يعني احنا المطلوب ايجاد U2 لا فيتاس هذه I2. فهنا ابليكون لا تيورم دو برنوي. هنا باش نوضحوا الامور انه هذه هي زاد 2 وهذه زاد 1 ونبداو نكونت هنا الجهة الموجبة. هنا من هنا الصفر، هنا هذا هو المحور زاد هنا، وهذا الجهة السالبة. لو تيورام دو برنوي وش يساوي 1 سير 2 هذه هنا حتكون نقطة 1 وهنا حتكون نقطة 2، يعني هنا عندنا U1 وهنا U2. فواحد على 2 نبداو U2 moins U1. U2 carré moins U1 carré plus G Z2 moins Z1. G Z2 moins Z1 plus P2, la pression في le point 2 moins la pression في le point 1 sur ρ. P2 moins P1 sur ρ est égal 0. علاه 0 ما عندنا لا une pompe لا une turbine. حنا باش نجبدو U2 نبداو نبسطو. عندنا لي زيبوتاز هاو قالنا مني en précisant les hypothèses prises en compte. يعني les hypothèses وش هم؟ les hypothèses هو انه هذا الديامتر تاعو القطر تاعو كبير بزاف لا سيكسيون تاع السطح، وهذه لا سيكسيون تاع لوريفيس مقارنة بلا سيكسيون تاع لوريفيس، يعني U1 حيكون نيجليجابل امام U2، يعني U1 حيكون بريسك يساوي صفر. ف U1 est égal 0 بريسك 0. فكذلك عندنا P2 هذه P1 و P2 راهم مفتوحين، يعني هذه بي البريسيون هنا P2 يعني هنا مفتوحة، يعني حتكون بي اتموسفيريك، و P1 هنا كذلك بي اتموسفيريك. يعني واش نكتبو P1 تساوي P2 تساوي لنا بي اتموسفيريك. كذلك زاد 2 موان زاد 1 تساوي لنا H، لكن الH هذه هي جاية في الجهة السالبة تاع المحور زاد، يعني حتساوي لنا زاد 2 موان زاد 1 تساوي يعني موان H. زاد 2 موان زاد 1 est égal موان H. فنجيو نابليكيو، يعني قلنا انه U1 هذه هي صفر، يعني هذه حتروح بصفر. زاد 2 موان زاد 1 هي موان H هكذا. بريسيون P2 موان P1، P2 هي بي اتموسفيريك و P1 هي بي اتموسفيريك، يعني هذه حتروح بصفر. فواش يبقى لنا؟ يبقى لنا هنا 1 على 2
U2 كاري موان جي اش est égal 0 يستلزم U2 كاري مساوية جي اش مساوية 2 جي اش U2 تساوي جذر 2 جي اش. ولو نجيو نحسبوها U2 تساوي جذر 2 في 10 في اش كم؟ اش هي 3 متر، 3 متر، وتساوي لنا 7.67 متر بار سكوند. فنواصل في فيديو آخر إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نواصل. On déduire le débit volumique QV en litres par seconde dans la sortie à la sortie de l'orifice. فعندنا حنا لو ديبي فوليميك واش يساوي لنا لا سيكسيون فوا لا فيتاس اي 2. لا سيكسيون حنا حنحسبو لا فيتاس اي 2 يعني لا سيكسيون تاع لوريفيس ماشي لا سيكسيون تاع الريزرفوار. لا سيكسيون هذه فوا اي 2 ولا سيكسيون هذه هاي بوتي اوريفيس à sa base de diamètre 10 mm. la section واش تساوي لنا بي دي كاري سير 4 فوا يو 2 حسبناها سابقا ولقيناها 7.67 متر بار سكوند، يعني هذه 7.67 متر بار سكوند، وهذه بي دي كاري. وش هي دي كاري؟ دي كاري كما قلنا هي 10 مليمتر فوا 10 فوا مليمتر باش نحولها لمتر نضربو في 10 قوة ناقص 3، وهذه ديامتر كامل هو تربيع تقسيم 4. المليمتر سنتيمتر، المليمتر سنتيمتر، ديسيمتر، المتر. فنجد أنه كيوفي يساوي 0.6 في 10 قوة ناقص 3. طبعا ديبي فوليميك هو بالمتر كيوب على سكوند، لأنه ديبي فوليميك هو الفوليم على لونيتي دو طون على سكوند. هو قالنا حولوها للتر بار سكوند، وحنا عندنا 1 متر كيوب يساوي 10 قوة 3 لتر. دونك كيوفي باش يساوي لنا 0.6 في 10 قوة ناقص 3، يعني بالمتر هنا كيف تتحول إلى المتر، تضرب في 10 قوة 3. هاي يعني هنا 1 متر كيوب يساوي 10 قوة 3 لتر. وهنا قد عندنا 0.6. المهم فنجدها هذه تروح مع هذه تساوي لنا 0.6 لتر على السكوند. نواصل في فيديو آخر إن شاء الله مع التمرين ثاني.